السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إذا نستأنف دروسنا المتعلقة بدروس مادة اللغة الإنجليزية الموجهة لطلبة بكالوريا التعليم الحثيق، أي السنة الثالثة ثانوي. في الحصة اللي فاتت كنا هضرنا على verb to be. أوكي. شفنا الفيرب تو بي في نيجاتيف، افيرماتيف، انتروغاتيف. شفنا التغييرات ديالو في present simple and in past simple. شفنا بعض الاكزرسايزز، التمارين اللي كيداروا عليه او الطريقه اللي يمكن نجاوبوا بها على التمرين اللي كتعطى فيه الفيرب تو بي اللي كيتعطى بين قوسين either in present simple or in past simple. هادشي موجود في الفيديو اللي فات الدرس، يرجع ليه عفاكم باش يضبط هاد المسائل ديال الفيرب تو بي. دابا اليوم غادي نشوفو another important verb which is the verb to do. بالنسبة لكم كطلبة التعليم العتيق، الفيرب كيخلق أصلا مشاكل للطلبة خارج التعليم العتيق اللي هما الطلبة ديال public schools. كيخلق مشكل في communication، ما كنعرفوش امتى كنستعملو do does did كفعل أساسي أو كفعل مساعد، فما بالك بطلبة التعليم العتيق. مع ذلك فمع التجارب ديالنا مع الطلبة من السنة الأولى والثانية والثالثة، الحمد لله كنظن أن الطلبة ديالي عارفين ماذا يقصد عندما أقول الverb to do، سواء كان as a main verb or as an auxiliary verb. أوكي. كmain verb عندما نستعمله as a main verb فكيعني main verb. اللي كنقول main هي شي حاجة أساسية. main. اوكي. فكيعني ماذا؟ كفعل اساسي كيعني فيرب فير، بحال فيرب فير بالفرنسيه بمعنى يفعل. وعندما يستعمل كاوكسيلياري فيرب ما كيعنيش هذا المعنى. نرجعوا لكمين فيرب. كمين فيرب كيهملو شحال ديال الطلبه يستعملوه. مثلا ملي كنقولوا مثلا I do my homework، انا اقوم بتمارين منزليه، افعل تمارين منزليه. I do a lot of exercises، أقوم بالكثير من التمارين. أوكي. أفعل الكثير من التمارين. أوكي. فهنا كيستعمل كفعل أساسي، لأن ملي كتستعملو كصيغة يفعل يستعمل كفعل أساسي، بحيث قلت يزور يذهب فأنا كيتستعمل يفعل. أوكي. ولكن كأوكسيلياري فيرب فما كيتستعملش بهذه الطريقة، إنما لا يكون له أي معنى، يأتي فقط ليساعد الفيرب هو الفعل ويحفظه من التغيير والتصريف. مثلا example. وقبل ما نجي ليكزامبل، هذه المسألة كتكون فقط في النيجاتيف اند انتروغاتيف سنتنس، ماشي في افيرماتيف سنتنس. يعني هذا الصداع ديال إدخال الفعل المساعد وعدم إدخاله وغير ذلك فيكون فقط في النيجاتيف، يعني جملة النفي، and interrogative sentence جملة الاستفهام. For example في affirmative sentence، نبداو affirmative. إلا قلنا مثلا he visits. إلا بغينا نديروها في النيجاتيف غادي نجيبو، ما غاديش نقولوا he not visits ولا نقولوا he isn't visits. لا، هذا من الأخطاء اللي خص الطالب يتجنبها. علاش كنقولهم لكم؟ باش إلا جيتي بغيتي تكتبها تفكر بأن قلت لك هاد الهضرة، تقول he isn't visits. لا قال لنا الأستاذ لا ما نديرهاش هذه بعدا باش تحيدها من لي زوبسيون ديالك، من الاحتمال. he not visits لا ما كايناش هذه. لا، يعني تقلب في الدماغ ديالك على شي حاجة أخرى، تقلب على verb to do على حسب طبيعه الحال الزمن اللي كاين فيه. وغنشوفوا هذه القضيه ديال الزمن بعد حين. اوكي. ف الفيرب تو دو الا بغينا نديروه هنايا غادي نقولوا مثلا he visits he doesn't visit. لاحظوا he doesn't visit ما بقاتش كانت he visits ولات he doesn't visit. اش دار الفيرب تو دو هنا؟ تحول داز بطبيعه الحال. غنشوفوا علاش تحول. اللي كان هي شيء كيولي داز، فجاء واخذ التغيير اللي كاين في الفيرب اللي هو اس، فاخذها الفيرب تو بي فولا هو هي دازنت. اوكي. وترك الفعل على اساسه محفوظا من التغيير. اوكي. فالفعل عندما يدخل عليه دو داز ولا ديد يبقى على اصله لا يتغير. كانت في اس نحيدو عليه، كانت في اس نحيدو عليه، كانت في اي اس نحيدو عليه، كانت في الباست نحيدو ليهاش ايدي، كان في irregular verb كنحيدو عليه، كنرجعوه للانفينيتيف. ما كيبقاش فعل شاد كنرجعوه في الانفينيتيف.
اوكي. وغادي نشوفوا هذا الشيء في هذا التقسيم هذا اللي غنشوفوه هنا ان شاء الله. بطبيعه الحال غنشوفوه في الانتروغاتيف سنتنس من بعد ان شاء الله باش ما نحرقش عليكم الدرس. اوكي. فغنهضروا على to do present simple and in past simple. اش كنقولوا لهادو بالعربيه؟ هو المضارع البسيط والماضي البسيط. في المضارع البسيط present simple كينقسم لاش؟ كينقسم ل does and did. does and do. did كاينه هنايا. في الماضي كنديروا did. اوكي. فهنايا does اشنو هما الضمائر اللي كيجيو مع does؟ هما he and she and it. والضمائر اللي كيجيو مع do هما I you we and they. اش كتلاحظوا في هذا التقسيم؟ هو نفس التقسيم المعتاد اللي كاين عندنا في لافيرماتيف سنتنس. يعني ملي كنزيدو في لافيرماتيف سنتنس، ملي كنبغيو نزيدو ديك اس مثلا كحاله عامه نديروها اس، نخيلوا الحالات الاستثنائيه، فهذا التقسيم يؤثر. كنقولوا مثلا he visits she visits it visits، فكنزيدو اس مع هاد الضمائر ملي كيكون وراء الفعل هاد الضمائر، سواء كانت افعال ظاهره او مستتره. يعني كان مثلا the student visits. ولكن اذا كان دو الفعل ماذا؟ لا يتغير. لاحظوا he visits I visit. كنقولوا I، ما كنقولوش I visit. no I visit you visit we visit they visit. اوكي. فهنايا الفعل ماذا؟ يبقى على اصله بعد هذه الضمائر، بينما يتغير ماذا؟ بعد هذه الضمائر. اوكي. هذا التقسيم هو نفسه نعتمده هنا الان في auxiliary verbs. فكنقولوا he does she does it does I do we do they do. اوكي. you do. فهنايا هذا التقسيم مهم لانه يؤثر على الفعل في affirmative sentence ويؤثر على الفعل المساعد في تقسيم الافعال المساعده سواء الى does او do. بينما في past simple فان هذا الفعل يبقى على اصله، في كيبقى دائما did. يعني كنخصو على اصله كيبقى دائما did. فكنقولوا he did she did it did I did you did we did they did. ما كاين حتى شي فورم اخر اللي يمكن لينا نقسموا فيه نقولوا did وشي حاجه اخرى. no. اوكي. ما كاينش. كنقولوا do في الاصل ديالو في الافيرماتيف سنتنس في الانفينيتيف، ثم كنقولوا في ماذا؟ did. في ماذا؟ في الباست سيمبل. اما دان اللي غادي تجي براسو بان كاينه دان، الدال هذا تصريف ديال irregular verb في الباست participle. هذا لا يستعمل كفعل مساعد. اوكي. الافعال المساعده هما does do و did وفقط. اوكي. والضمائر هنا لا تحتاج الى تقسيم. ودائما واحد القاعده، الضمائر في الباست سيمبل لا تؤثر على الفعل ولا تؤثر على الفعل المساعد، بل يتاثر بعوامل اخرى مرتبطه بالفعل بذاته، ولا يؤثر عليه الضمير. بالعكس البريزنت سيمبل الذي يؤثر عليه الضمير افيرماتيف نيجاتيف انتروغاتيف بسبب هذه التقسيمات التي لا توجد هنا. اوكي. فهنا كيكون مع all pronouns. اوكي. جميع الضمائر. اوكي. والسبجكتس ما كتاثر في الفعل سواء كان ضمير مستتر او ضمير ظاهر. اوكي. هذه المسائل هذو اتضح بالامثله. نشوفوا بعض الامثله. نبداو باش بالبريزنت سيمبل درجه. انا كنمسح لان نتوما تقدروا ديروا بوز للفيديو وتنقلوا هذه المسائل للدفاتر ديالكم اللي بغا ينقلوا، لانها مهمه جدا. مزيان الانسان ياخذ مذكره الا بغى يستفد ويسجل هذه الدروس الا بغى يستفد مزيان، او يستمع الى الفيديو مره تلو الاخرى لكي تحفر هذه الدروس او هذه القواعد داخل ذهنه، لانها مهمه في الكوميونيكيشن. كتخلق مشكل الطلبه ديال بابليك سكولز، فما بالك بالطلبه ديال تراديشنال سكولز اللي هما الطلبه ديال التعليم العتيق. لا كوميونيكيشن شحال ديال الاخطاء كتوقع بسبب auxiliary verbs. اوكي.
بريزنت سيمبل غنشوفوا جمله في افيرماتيف نيجاتيف اند انتروغاتيف. في النيجاتيف مثلا نقول I make كسكس، بمعنى انا احضر الكسكس. ميك يعني عنده شحال ديال المعاني، منها معاني يحضر الكسكس او يعد، عندها معنى ديال يصنع. مثلا ملي كتحل البورطابل في اللور ديالو كتلقى ميد ان تشاينا. ميد هو irregular verb past ديال ميك، كنقولوا ميك ميد past participle past simple. هنايا present ديالو هو ميك، هنا صنع في الصين مثلا ميد ان تشاينا. هنا كيعني يعد ويحضر، فعلى حسب السياق على حسب الكونتكست يتغير الفعل. اوكي، فمن لن تقول اصنع الكسكس انما احضر الكسكس. اوكي، هنايا الا بغينا نديرو نيجاتيف سنتنس. نيجاتيف سنتنس بمعنى خاصنا نديرو نوت. ملي كنهضروا على نيجاتيف سنتنس غادي نديرو نوت. الا بغينا نحولوا هذه الجمله نيجاتيف اش غادي نديرو؟ الضمير كيبقى هو الجمله كنزلوها، كنخليو شي حاجه هنا كتبقى هي لان اي اصلا اي هو بدايه الفعل كيبقى على اصله، فلن نهتم بالفعل هل سنحذف له شيئا ما. اوكي، فكيبقى على اصله. كيبقى فقط اننا اشنا هو الضمير، شنو هو الفعل المساعد اللي كيجي مع اي. لان مادام قلنا نوت، مادام قلنا نيجاتيف انتروغاتيف هنا، فعرف باننا غادي نزيدو. حنا كاين في بريزنت سيمبل غنزيدو يا اما دو او لا داز. حنا عندنا هنايا اي معايا اش كتجي باش دير واحد المسائل. حيد المسائل اللي كتعرف. اشنا هما المسائل اللي كتعرف؟ وهو هي شي ات. داز كتمشي مع هي شي ات. اشنا هما المسائل اللي ما كتعرفش؟ مثلا نسيتي مثلا الضمائر اللي كيجيو مع هادو، فحيد هي شي ات. هي شي ات كيديو داز. كتبقى لينا الضمائر الاخرى اللي هي دو. كنقولوا اي دو. اوكي، فهنايا غادي نديرو اي دونت، اولا الاختصار ديالها اي دو نوت. I don't make couscous ولا I do not make couscous. I don't make couscous. I do not make couscous. اوكي، فهنايا لاحظوا علاش استعملنا don't. فدونت باش نعطيكم واحد القاعده عاوتاني اخرى تسجلوها بطريقه اخرى. don't كتجي معايا اش؟ ديما الا كانوا الضمائر I you we وزي. يلا شد هذيك الاخرى ولا هذه اللي بغيتي. اوكي، التقسيم الاول اللي درنا اولا هذه الطريقه هذه حتى هي مزيانه. دونت كتجي مع اي يو وي داي. ودازنت هادشي في النيجاتيف بطبيعه الحال. دازنت كتجي مع، لان حنا كنهضروا دابا في النيجاتيف، هي شي و ات. اوكي، هادشي كلشي فاش نيجاتيف سنتنس. لذلك درنا هنايا اي دونت لان كاينه اي. اوكي، كانت مثلا دي تيتشرز لان كاينه اس، تولي انتبهوا الاس في الاسماء كتعني الجمع، يعني plural. The teachers don't visit ولا don't make مثلا. we don't make. اوكي، وهكذا باش نتبعوا الجمله ديالنا. وان شاء الله ملي نديروا التمارين غنشوفوا هذه المسائل. كاين تمارين اخرى دابا اكزامبلز. الجمله انتروغاتيف، ملي كنقولوا جمله انتروغاتيف فهي كنتهي بعلامه استفهام. اش غنديروا؟ شوفوا واحد الطريقه، غنشدوا نفس الجمله I make، خلي واحد الفراغ هنا في الاول باش نستغلوه. I make كسكس. اوكي، نفس الجمله تنتهي بماذا؟ بكويستشن مارك. اوكي، علامه استفهام. اش كاين عندنا اي؟ اش قلنا اي كتجي مع دو. انا ماشي نقولوا دونت اي ميك كسكس لان حنا بينا انتروغاتيف ماشي انتروغاتيف نيجاتيف. ماشي ما صحيحاش دونت اي ميك كسكس صحيحه، ولكن حنا ما عندناش في الباك دابا، ما كايناش عندكم نتوما حنا بينا انتروغاتيف ماشي انتروغاتيف نيجاتيف سنتنس. هذه كتسمى انتروغاتيف نيجاتيف سنتنس. اوكي، هنا عندنا انتروغاتيف سنتنس. دونت اي ميك كسكس. دو اي ميك كسكس. عفوا مشينا مع دونت. دو اي ميك كسكس. اوكي، هل انا احضر الكسكس؟ بطبيعه الحال لان كاينه اي غنديرو. فاذا كانت عندنا اي ضمائر كيدخلوا في الصنف ديال اي اللي هي اي يو وي داي، كتبقى نفس الجمله. الضمير المساعد كيبقى هكا. درنا هنا وي كيبقى هو وي ميك كسكس. وي دونت ميك كسكس. دو وي ميك كسكس. they make كسكس. they don't make كسكس. do they make كسكس. اوكي، وهكذا سواء مع الضمائر او مع الاسماء. اوكي، نشوفوا مع مثال اخر وبنفس الجمله، نحافظ على نفس الجمله ونبدلوا هذا الضمير ديما في البريزنت.
مثلا إذا درنا هي makes، لأن لا كونجيغيزون هنا دابا هي الشيء ديما وما مشاكل اللي ما يشتهي الشيء انتبه الفعل يتغير، مسائل أخرى في التصريف تحدث. أوكي، فهنايا هي ميكس كسكس، إلا بغينا نديروه في هذا في النيجاتيف نجيبو نفس الجملة ميكس كسكس، ولكن ماذا نفعل؟ كاينه بها اس نحيدو ليها اس، ما نحيدوش او اس بطبيعة الحال لأن الجملة الأصل ديالها فيها او. اوكي، غنشوفو البريزنت سيمبل متى كنزيدو او اس و اي او اس و اس كيف الحالة العامة. فهنا كنحيدو اس، المهم حيدنا داك السطا دابا كنحيدو اس ميك كسكس. فهنايا كاينه هي، اشنا هي الفعل المساعد اللي غادي يجيب لينا، نديرو هنا هي بعدا باش ما نساوهاش. شنو هو الفعل المساعد اللي غادي يجي هنا؟ واش غنديرو دو؟ لا ما جاتش، ما غاديش نديرو دونت. شفتوا القاعده اللي عطيتكم ديك الساعه ان دازنت كتجي مع هي شي ايت ودونت كتجي مع اي يو ويدي. فهنايا غادي نديرو ماذا؟ رجعوا للقاعده، رجعوا للفيديو اللور غتلاقاوها. غنديرو هنايا دازنت ولا داز بحال هذا داك الاختصار. اوكي، وهذا ماذا؟ وهذا عدم اختصار abbreviation. هنا ما درتيش abbreviation short form abbreviation contraction كلهم مصطلحات واحدة. he doesn't make couscous، he does not make couscous. اوكي، بينا نجيبو الجملة interrogative. ايوا كنوضع سميتو باس، اش نديرو؟ دائما تنحيدو اس، لان كما اقول لكم هذا الفعل المساعد انما ياتي ليحفظ الفعل من التغيير. كاينه فيه اس تحيدها لي. اوكي، فهنايا اش غادي نديرو؟ غنشدو الجمله كما هي، مازال ما شديناهاش كما هي. ها هي ميك كسكس. غنجيو هنا وغادي نديرو ماذا؟ سهل، داز. في الاول جينا ودرنا دو، هنا غنديرو داز. داز هي ميك كسكس، داز هي ميك كسكس، وهكذا. اوكي، فهنايا ما يتعلق بماذا؟ بالبريزنت سيمبل. ما شرحتش عليه مزيان لان شرحتها مع دو، لذلك اختصرت شويه في الشرح. الا بغينا نديرو الباست سيمبل، الباست سيمبل غادي نركزو على مثال واحد. باست سيمبل غنديرو هنايا باست سيمبل. اوكي، نديرو شي مثال مثلا، ما نديروش irregular verb، نديرو regular verb لان الدرس ديالنا ماشي باست سيمبل. ملي ندخلو الباست سيمبل وندخلو في هاد التعقيدات، فهنايا غادي نديرو مثلا باست سيمبل. نتوما تعرفوا كاين حتى هي ايدي في الحاله العامه. اذا كان الفيرب ريغولار، اذا كان irregular كنرجعوا للفعل الشاذ. نديرو هذه ديال ايدي مثلا رشيد فيزيتد مي. كنحاول نستعمل الافعال اللي كيعرفها كلشي، ما بغيتش نستعمل شي حاجه اللي ما تفهموهاش. اوكي، رشيد فيزيتد مي، الاصل ديالها فيزيت. رشيد فيزيتد مي. الا بغينا نديروها في النيجاتيف، ملي كنهضروا على النيجاتيف يعني ضروري نزيدو لهاد الجمله هذه نوت. نزلو نفس رشيد هو نزلو. انا ما تنقلبوش، ما كنديروش الكونفيرشن، يعني كنقلبوا الفعل والضمير بحال انتروغاتيف سنتنس. فغادي نديرو رشيد اش واحد الفعل المساعد اللي كاين في الباست هو ديد. كنديرو رشيد didn't ولا did not، راه بحال الابريفيشن didn't visit me. رشيد didn't visit me. اوكي، or did not visit me. اش وقع هنا؟ شوفوا الفعل كاش قلت لكم الفيرب مشات منه يدي. شكون يدا؟ دا هذا. ما غاديش نزيدو هنا يدي، انما اخذ تصريفه، اخذ زمنه. اخذ زمنه، داك الزمن اللي غيكون هنا دا هذا، ولا هذا في الانفينيتيف ولا هكا، وهذا في الباست. اوكي، والصيغه كامله ديال الجمله فهي في الباست. رشيد لم يزورني، رشيد لم يزورني. في الماضي اش غنديرو؟ غنجيبو هذه الجمله هذه. اوكي، ديما الماضي حط الجمله كما هي. ها هي مثلا هكا. واش غادي نديرو ليها؟ نحيدو ليها هاد ايدي. علاش؟ لان غادي ندخلو هنايا ديد. هنا راه ما عندناش داك الصداع ديال بحال بريزنت سيمبل دو وداز. شي كتدخل ديد وكتزيد علامات استفهام. هنا بطبيعه الحال كويستشن مارك كتولي ديد. رشيد فيزيت مي، هل هنا كتعني ديد هل. دو وداز وديد في انتروغاتيف سنتنس للاشاره كتعني هل. اوكي، هل زارني رشيد؟
هل زارني رشيد؟ did رشيد visit me؟ عفوا did رشيد visit me؟ اوكي. فهنايا كنديروا question mark بطبيعة الحال في الآخر باش الاستدلال على أن الجملة interrogative، أن الجملة استفهامية. اوكي. نتوما كيفاش كيتعطى لكم هذا الشيء في التمارين؟ غادي نجيو للتمارين. التمارين مع اسهل من هذا كله. اوكي. باقي انا في السنه كامله عقلتو في السيزيام كنت كنعطيكم جمل وتنقول لكم حولوها. اوكي. وهذا مزيان في لا كوميونيكيشن، مزيان تفهم المنطق وكل شيء. دابا في الباك ما عادش نعطيكم بحال هاد الجمل اللي كيتعطاو في التمرين مثلا في الباك ولا في كذا. كتعطى مثلا تمرين مثلا ابراهيم، نديرو شي جمله مثلا ابراهيم وداروا لك كيدير لك بين قوسين مثلا visit me last year. طبيعة الحال ملي كنشوفوا last هذا زعما في الماضي. ما تهدوهاش دابا نتوما من تا كنديروا الماضي والحاضر، واخا هذا الشيء بالنسبه للطلبه ديالي راكم عارفين بان من تا كنديروا الماضي والحاضر هادشي قلت لكم، ولكن ماشي مشكل بالنسبه لهنا. رشيد هنا لاست كتدل على الماضي، بمعنى حنا هنايا مباشره حددنا الكي وورد اللي هو لاست. لاست ديما الماضي، يعني شي حاجه مضات. فهنايا هذا زمن في الماضي. ملي كنشوفوه زمان في الماضي اش غادي ندير؟ غادي ندير ابراهيم visited me last year. هذا فاش affirmative sentence. علاش درتها لكم؟ باش ما يجي شي واحد يدير لي هنايا did visited me. لا، في الماضي كنزيد فقط ديك ايدي. افعال شاده غنوريكم كيفاش ديروا لهم. الا كان فعل شاد او ما كان فعل شاد يكون واحد الدرس خاص. اوكي. الا تعطات لك مثلا ابراهيم عفوا فكما قلنا هنايا من ابراهيم كيفاش كيتعطى في الاسئله not visit. اوكي. باش نعطيكم كاع حرفيا كيفاش كيتعطى لان كتعطى الورقه في الامتحان على هذا الشكل كما كنعطيكم انا الاوراق ديال الامتحان كفوتوكوبي. فهنايا كذلك في الامتحان كتعطى بهذه الطريقه. كتكون مثلا not، باش نوريكم حتى الطريقه كيفاش كتجاوب not visit مثلا me last year. اوكي. not visit me last year. نفس الجمله، حافظوا على نفس الجمله يعني في الماضي. اش غادي دير ليها نتايا؟ واش هادشي اللي كاين هنا تبدلو؟ لا، هذاك الشيء تبدلو اسهل ما يكون في لا كونجيغاسيون. اسهل لا كوميونيكيشن هضرت عليها من قبل. كتجيب نفس الجمله اللي كتخلي واحد الشيء بالفراغ هنا، هنا تجيب الفعل المساعد نفس الجمله تدير نوت فيزيت. هما راه تعطوها لك كنت ما تزيد لي انا ايدي لا والو. داك الصداع لا كاين راه سلاش. اوكي. نوت فيزيت. فكتجي هنا مادام حنا كاينين في الماضي اللي هي لاست فغادي نديرو اش ديد فقط. كتولي ابراهيم ديد نوت فيزيت مي لاست يير. اسهل ما يكون. الا تعطات لك النيجاتيف انتروغاتيف سنتنس في الامتحان خصك تفرح. لان في الافيرماتيف الا كانت في الباس سيمبل ما غاديش تعرف. مثلا الا ما عرفتي فعل شاذ كيفاش كيتحول. الا كان فعل شاذ مشكل، تزيد ليه يجي هو فعل شاذ مشكل خطا. اوكي. في البريزنت سيمبل الا ما عرفتيش دوك اللي كيتزاد لهم اي اس وكذا وهذا مشكل. يعني ديما كيكون واحد شويه التفكير حتى اللي عارف كيكون واحد الشيء التفكير. بينما في النيجاتيف انتروغاتيف انت همك الا كان في الباست تزيد ديد، همك الا كان في البريزنت سيمبل تزيد داز او لا ديد على حسب الضمير. مثلا الا كان هنا كانت هذه الجمله هذه في البريزنت سيمبل نبداو مع هذيك هي. الا كانت في البريزنت سيمبل اش غنديروا ليه؟ يلا فكروا معايا اش غنديروا ليه. كانت هذه الجمله بريزنت سيمبل ما كايناش ديك لاست. مثلا ابراهيم دوت فيزيت مي افري داي. كاين ابراهيم. ابراهيم بين قوسين هو ضمير ديال هي، ضمير مفرد. اوكي. فاش غادي نديرو هي والشي كيجيو مع اش؟ كيجيو مع داز. اذا غنديرو ابراهيم does not visit me. اوكي. ابراهيم does not visit me every day. فهكذا. فكانت ابراهيم مثلا and I اخترت نحولها الضمير ابراهيم and I. ابراهيم and I لاحظوا do not visit me. نديرو شي subject اخر مثلا the teachers
ها the teachers do not visit me. the teachers الاساتذه انتبهوا للاسماء في السبجكت ديال هنا مشكل الا كان present simple. كان في الباست راه عادي تولي did. هاد التمييز ما بين الماضي والباست حنا غادي نشوفوه غير دابا كنوريكم الاحتمالات. كان في الباست غنديرو the teachers did not visit me، سواء كان the teachers سواء كان the teacher، يعني سواء كانت الاساتذه او الاستاذ. ولكن اذا كانت the teachers هكذا وكانت في present simple غادي نديرو do. الا حيدنا ليها فقط هاد اس غتولي do teacher اللي هو الاستاذ، لان اس تدلنا على الجمع في الاسماء عندما نضيفها للاسم. اوكي فتعطينا does not. رجعوا مزيان الاحتمالات تاعكم بشويه نشوفوا اوكي باش ما نطولش الفيديو. الجمله النيجاتيف كيفاش كتعطى؟ النيجاتيف كيعطوا لك النقاط بحال هكا، مثلا هكا نقاط اوكي، كيعطوك نقاط كيديروا بين قوسين مثلا فيزيت رشيد، نديرو رشيد مي مثلا لاست يير. اوكي فيزيت مي رشيد لاست يير. اش غنديرو هنا؟ الا كانت مثلا في الماضي، الا كانت في الماضي ما غنفكروش حنا دابا في السابجيكت واش هو هي شي ايت ولا اي يو اذا كاينه لاست يير بمعنى الماضي. اش غندير؟ غادي نقلو الطريقه باش كنجيو غنقلو نفس هادشي كاين نقل. كتعرف نقل هادشي. الا بغيتي الفهم راه كاين الفهم، نرجع للفيديو قرا مزيان راه كاين الفهم. فيزيت رشيد اش غدير هنايا؟ ديد. علاش؟ لان كاينه لاست، لان حنا كاينه في الماضي. ملي كنوريكم انا مازال كيما قلت لكم ديما كنعاود لكم هذه ملي غنديروا الماضي والحاضر وكيفاش كان كيورث اللي كيدلوا على الماضي والحاضر. هادشي ساهل ما تعقدوش به المسائل. دابا شوفوا غير الفورم اللي كنستعملوا دو وديد وداز. ديد فيزيت رشيد مي كتولي هنا عفوا غادي نكتبوها ديد رشيد، ديد رشيد فيزيت مي. اذا هنايا في السؤال حتى في السؤال كيعطوها لكم قاد رشيد اوكي عفوا نديرو هنا رشيد فيزيت مي. كاع ما كيعطوها لكم بهذه الطريقه ما كيعطوهاش لكم نتوما في الباك. كتعطى في تمارين اخرى وربما كنت درتها لكم انا شي مره. فهنايا ديد رشيد فيزيت مي كتنقل نفس الجمله رشيد فيزيت ديد رشيد فيزيت مي. هذا في الباست. الا كان في البريزون اش غادي نديرو؟ نفترضوا انه كان في البريزون اش غنديرو؟ غنقولوا نفس الجمله رشيد فيزيت، كيعطوها كتحيد هاد السلاش طبيعه الحال. اذا رشيد هنا ضربها ثاني بالضمير كنشوفوا هنا كيأثر. غادي تولي عندنا داز رشيد فيزيت. علاش؟ لان داز كتدي هي وشي واش وإت، ودو كدي يو وي وداي وار. اوكي كانت عندنا مثلا هنايا present simple the teacher اوكي the teachers visit. اش غنديرو هنا؟ غنديرو الضمير the teachers عاودها كما هي سينا the teachers visit غتولي the teachers visit عاودوها هنا كما هي. اش غنديرو الفعل المساعد هنا do. علاش؟ لان the teachers هم الاساتذه. the teachers visit me ها الفعل. اوكي هذا كيبقى هو. كاين اللي كيجي كيشد مثلا تعطات لي الضمير هنا كيجي يحولو بحالاش كيعطى مثلا رشيد. ديك رشيد كيجي كيدير هو هي. لا تعطاك الضمير خليه كيما هو. هنا انت ما كتحولش الضمير. انت ماشي همك هنا الضمير، همك هو الفعل واش غتبدلو ولا ما غاديش تبدلو. همك هو الفعل المساعد اللي غتزيد واش دو ولا داز ولا دي. والتمييز ما بين الباست والبريزنت هذا هو الهم ديالك. ماشي همك تحول الضمير، لا ما قال لك حتى واحد حول الضمير. هذاك الشيء كيكون فيها سنا كويستشن تا كويستشنز. كاين ما كيكونش هنايا وانتوما ما عندكمش يا سنا كويستشن تا كويستشنز في الامتحان. يا سنا كويستشن تعطيو بواحد الطريقه في الامتحان مادام درتوها من قبل غادي يسهلوا عليكم. كيتعطاو في هاد المسائل. كتعطى سؤال كديري ناو كذا غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. اوكي يعني هنا بهذه الطريقه هذه ما تحولش الضمير. اوكي كان في الباست اش غادي دير؟ ديما الباست هو ديد. كان في الباست ديد.
فالباست اسهل، في النيجاتيف انتروغاتيف هو اسهل. اوكي. did the teachers visit me. اوكي. فهنا ما كتصدعش مع الفعل انت واش في يدي وتحولها واش تحيدها، هي كانت ما كانت كما درت في الاول ملي كنعطيكم الجمل اللي كنحولهم. هنا داكشي اللي كاين هنا كتحطوه هنا. مفهوم؟ اذا هذا هو ما يتعلق بماذا بطبيعه الحال كتكون هنا question mark. غادي نخصصوا واحد الدرس ان شاء الله من بعد على تمارين كثيره ان شاء الله، يكون exercises ونخلطوا فيهم verb to be والverb to do والverb to have. غنشوفوا مثلا كيفاش كيتستعمل الverb to have، لان شحال من واحد عنده مشاكل مع verb to have. verb to have نتوما في الباك راه ما عندكمش كفعل مساعد، كفعل الاساس I have I don't have. إلا بغينا نستعملوه كفعل مساعد غنمشيو للزمن ديال perfect، والزمن ديال perfect ما كاينش عندكم في الباك. present perfect past perfect، ولا شفنا present perfect past perfect السنة الأولى والثانية. اوكي. ولا future perfect. اوكي. المهم perfect tenses. فهنايا الأزمنة المركبة ما بين الماضي والحاضر والماضي البعيد والماضي القريب أو المستقبل. اوكي. فهنايا ما كاينش عندكم هنا كيتستعمل هذه الازمنه ديال بيرفكت كيتستعمل هاف وهاز وهاد كفعل مساعد. نتوما عندكم كيتستعمل كفعل اساسي. اوكي. يعني جالك هنا كتستعملوا بحال فيزيت. I have a son I don't have a son. He has a son he doesn't have a son. He had a son he didn't have a son. غنشوفوا الحصه الجايه في واحد الحصه الجايه قبل ما نطلقوا ليكزيكزيسايز ان شاء الله. هذه هي الحصه ديال اليوم، ما بغيتش نطول عليكم، كنبغي الدروس يكونوا قصار. Thank you for your attention. اللي ما فهمتوهاش مرحبا بكم في المجموعة ديالنا اللي كاين عندنا إن شاء الله في المناقشة أو أي حاجة ما فهمتوهاش. And see you next time إن شاء الله in another video.